في صباح مشمس جميل ذهب التوأم أحمد ويحيى في رحلة ممتعة إلى حديقة الحيوانات مع عائلتهما. أول حيوان شاهداه كان الزرافة برقبتها الطويلة وهي تأكل أوراق الشجر العالية. ثم ذهبا إلى بيت الأسد. بعد ذلك شاهدا الفيل الكبير يرش الماء بخرطومه. ثم غادر أحمد ويحيى حديقة الحيوانات وهما سعيدان ويتمنيان زيارة حديقة الحيوانات مرة أخرى.